अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। कमा मालूम लदैकुम अव्वलन नस्मअ फ़ज़्ल अस्सलाति वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम अलैहि अफ़्ज़लुस्सलाति वत्तस्लीम। अन इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्न औलन नासि बी यौमल क़ियामति अक्सरुहुम अलैया सलाह। रवाहु तिर्मिज़ी। अन अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न अल-आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाल मन सल्ला अलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि व मलाइकतुहु सबईन सलाह। रवाहु अहमद। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारक वसल्लम। अज़्ज़ाइल मुशाहिदीन, इलैकुम हदीस अन सवाबिल अज़ान। अन अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा अन्ना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम क़ाल सलासतुन ला यहूलुहुम अल-फ़ज़अुल अकबर वला यनालुहुमुल हिसाब हुम अला कसीबिन मिन मिस्क हत्ता यफ़रुग़ मिन हिसाबिल ख़लाइक़। मा हिय सलासा? रजुलुन क़रअल क़ुरआन इब्तिग़ाअ वजहिल्लाहि तआला व अम्मा बिही क़ौमन व हुम बिही रादून। عندما نقرأ القرآن نتصور، نتخيل، نتفكر، هل نقرأ القرآن لوجه الله تعالى أو رياء للناس؟ لو يكون هذا العمل لوجه الله تعالى فنحن إن شاء الله عز وجل من الماجورين. والثاني وداع يدعو إلى الصلوات ابتغاء وجه الله. نعم، ليس بطالب أجرا مثلا مالا، على سبيل المثال مال أو فلوس أو دراهم أو روبية أو دولار وغير ذلك. والثالث وعبد أحسن فيما بينه وبين ربه وفيما بينه وبين مواليه. وفي رواية له قال ابن عمر لو لم أسمعه من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلا مرة ومرة ومرة حتى عد 7 مرات لما حدثته به. سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول 3 على كثبان المسك يوم القيامة لا يهولهم الفزع ولا يفزعون حين يفزع الناس العياذ بالله تعالى. رجل علم القرآن فقام به يطلب وجه الله وما عنده. نعم، لكل عمل إخلاص، لا بد من الإخلاص في كل عمل. رجل علم القرآن فقام به يطلب وجه الله وما عنده. ورجل نادى في كل يوم وليلة 5 صلوات يطلب وجه الله وما عنده. في هذا الحديث علمنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الإخلاص في الأذان في قراءة القرآن. وأيضا ورجل لم يمنعه رق الدنيا من طاعة ربه. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لو أقسمت لبررت إن أحب عباد الله إلى الله لرعاة الشمس والقمر، يعني المؤذنين، وإنهم ليعرفون يوم القيامة بطول أعناقهم، ولكن بشرط أنهم يطلبون وجه الله وما عنده. وعن ابن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال إن خيار عباد الله الذين يراعون الشمس والقمر والنجوم لذكر الله تعالى
رواه الطبراني. عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: إن المؤذنين والملبين يخرجون من قبورهم يؤذن المؤذن ويلبي الملبي. سبحان الله. يا ليت نكون من المؤذنين الذين يطلبون وجه الله وما عنده. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الشيطان إذا سمع النداء بالصلاة ذهب حتى يكون مكان الروحاء. الروحاء ما هي؟ من المدينة المنورة على 36 ميلا. رواه مسلم. يعني الشيطان يكره الأذان. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا نودي بالصلاة أدبر الشيطان وله ضراط حتى لا يسمع التأذين. كم يكره هذا اللعين، هذا الإبليس، هذا الشيطان، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هو يكره الأذان. رواه البخاري ومسلم. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: المؤذن المحتسب كالشهيد المتشحط في دمه يتمنى على الله ما يشتهي بين الأذان والإقامة. المحتسب كما أخبرناكم الأذان يكون فيه طلب وجه الله عز وجل وما عنده. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا أذن في قرية أمنها الله عز وجل من عذابه ذلك اليوم. سبحان الله. لو نريد أمان فعلينا أن نؤذن في قريتنا في مدينتنا. وهذا يوجد الحمد لله على إحسانه في العالم. المسلمون يؤذنون في القرى والمدن والدول. عن معقل بن يسار رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أيما قوم نودي فيهم بالآذان صباحا إلا كانوا في أمان الله حتى يمسوا، وأيما قوم نودي فيهم بالآذان مساء إلا كانوا في أمان الله حتى يصبحوا. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رجلا وهو في مسير له يقول: الله أكبر الله أكبر. فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم: على الفطرة. فقال: أشهد أن لا إله إلا الله. قال: خرج من النار. فاستبق القوم إلى الرجل فإذا راعي غنم حضرته الصلاة فقام يؤذن. كم من الفضائل أحبتي في الله. أحيانا علينا، ينبغي لنا أحيانا نؤذن. إن شاء الله عز وجل لو يكون هذا العمل، هذا الأذان طالبا لوجه الله تعالى وما عنده، نكون من الماجورين، وإن شاء الله عز وجل ندخل الجنة بجاه النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قائلين: या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह, खुल्द में होगा हमारा दाखिला इस शान से, या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे। वअन उक़बत अपनी आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल: समिअतु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम यक़ूल: यअजबु रब्बुका मिन रा'i गनमिन फ़ी रअसी शज़िय्यतिल जबल युअज़्ज़िनु बिस्सलाति व युसल्ली लैस हुनाका अहद अल्लज़ी यराहु व हुवा युअज़्ज़िन व हुवा युसल्ली। सुब्हान अल्लाह। फ़ग़ालिबन यकूनु फ़ीही इख़लास। नाम नुहसिनु ज़न्न बिज़ालिका शख़्स इंदहु इख़लास। फ़यक़ूलु अल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल: उन्ज़ुर इला अब्दी हाज़ा युअज़्ज़िनु व युक़ीमु स्सलाह यख़ाफ़ु मिन्नी
قد غفرت لعبدي وأدخلته الجنة. رواه أبو داود والنسائي. الشذية، سمعنا هذا اللفظ الشذية، ما معناها؟ هي القطعة من الجبل تنقطع ولا تنفصل عنه. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: علمني أو دلني على عمل يدخلني الجنة. قال: كن مؤذنا. قال: لا أستطيع. فقال: فقم بإزاء الإمام. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال أن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يقول: من أذن 12 سنة وجبت له الجنة، وكتب له بتأذينه في كل يوم 60 حسنة، وبكل إقامة 30 حسنة. رواه ابن ماجه والحاكم. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من أذن محتسبا 7 سنين كتب له براءة من النار. قوله محتسبا كما أخبرناكم معناه أي طالبا بآذانه وجه الله وما عنده، مؤملا أو مؤملا من فضل الله عز وجل وسعة جوده أن يجعله مما يحاسبه بثوابه يوم القيامة. قد أعده ذخرا له يوم فاقته وعند حاجته إلى الجزاء لم يأخذ عليه أجره، ولم يشتري به ثمنا، ولم يطلب عليه ثناء ولا شكرا. جزاك الله خير، وهو يقول: ما شاء الله، ماذا أذنت بأحسن الصورة، ولحنك وأداؤك جيد. لا نحتاج أي ثناء ولا نحتاج أي شكر. نعم، قد أخلص فيه نيته وصحح عزيمته وثوقا بالله ورسوله فيما وعد به من حسن الجزاء وعظيم الثواب. نريد أجر من الله ليس من الناس. الله هو يعطينا أجرا والحسنات. إنما الأعمال بالنيات، لو نخلص نيتنا نكون من الماجورين. جاء في حديث عثمان بن أبي العاص رضي الله تعالى عنه قال: إن من آخر ما عهد إلي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن اتخذ مؤذنا لا يأخذ على آذانه أجرا. سمعنا كثيرا من الفضائل للآذان. تعالوا بنا نخبركم عن ثواب من أجاب المؤذن بما ذكره. كيف يكون إجابة الأذان؟ عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا قال المؤذن: الله أكبر الله أكبر، فقال أحدكم: الله أكبر الله أكبر، ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله، قال: أشهد أن لا إله إلا الله، ثم قال: أشهد أن محمدا رسول الله، قال: أشهد أن محمدا رسول الله، ثم قال: حي على الصلاة، فقال: لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال: حي على الفلاح، قال: لا حول ولا قوة إلا بالله، قال: الله أكبر الله أكبر، قال: الله أكبر الله أكبر، ثم قال: لا إله إلا الله، قال: لا إله إلا الله، من قلبه دخل الجنة. رواه مسلم. هذه الكلمات خفيفة على اللسان، ولكن الإنعام الجائزة هي الجنة.
إن شاء الله بإذن الله تعالى ننوي من الآن إن شاء الله نجيب الأذان، نرد على كلمات الأذان ونتردد. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من قال حين يسمع المؤذن: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا، غفر الله له ذنبه. رواه مسلم. عن ميمونة رضي الله تعالى عنها أم المؤمنين، أمنا أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قام بين صف الرجال والنساء فقال: يا معشر النساء، إذا سمعتن آذان هذا الحبشي وإقامته فقلنا كما يقول، فإن لكن بكل حرف ألف درجة. قال عمر: هذا للنساء، فما للرجال؟ قال: ضعفان يا عمر، رضي الله تعالى عنهم. هؤلاء كيف يكونوا حريصين على الحسنات، على الأجر؟ مباشرة سألوه: يا رسول الله، هذا للنساء، ماذا للرجال؟ فقال: ضعفان يا عمر، رضي الله تعالى عنهم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام بلال ينادي، فلما سكت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال مثل ما قال هذا يقينا دخل الجنة. رواه النسائي. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أن رجلا قال: يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إن المؤذنين يفضلوننا، يعني هؤلاء أفضل منا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل كما يقولون، فإذا انتهيت فسل تعطى. رواه أبو داود والنسائي وابن حبان. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. هذه الأعمال التي توصلنا إلى الجنة. تعالوا بنا بعدما سمعنا عن إجابة الأذان نسمع عن ثواب من دعا بعد الأذان بهذا الدعاء، وهذا الحديث تسمعونه كثيرا. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعتي يوم القيامة. رواه البخاري. ينبغي له أن يسافر مع قافلة المدينة لكي نحفظ هذا الدعاء. الحمد لله على إحسانه. عندما نسافر مع قافلة المدينة للدعاة إلى الله تعالى لمركز الدعوة الإسلامية، نبقى ونعتكف في المسجد 3 أيام، نحفظ كثيرا من الأشياء، ومنها إجابة الأذان، ومنها الدعاء بعد الأذان، وهناك السنن، وهناك القرآن بالتجويد بأداء صحيح، وكيف يكون بر الوالدين، وكيف تجد خوفا من الله، وكيف تجد حبا لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. بادروا إلى الأعمال الصالحة وسافروا مع قافلة المدينة للدعاة إلى الله تعالى لكي نحفظ هذا الدعاء أيضا. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يقول: إذا سمع المؤذن: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة صل على محمد وأعطه سؤله يوم القيامة، وكان يسمعها من حوله. ويحب أن يقولوا مثل ذلك إذا سمعوا المؤذن. قال:
ومن قال مثل ذلك إذا سمع المؤذن وجبت له شفاعة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يوم القيامة. كلنا نريد شفاعة سيدنا محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. لو نريد شفاعته علينا أن نبادر إلى الأعمال الصالحة لكي نرضي الله ورسوله عز وجل وصلى الله تعالى عليه وآله وسلم. وفي رواية كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سمع النداء قال: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة صل على عبدك ورسولك واجعلنا في شفاعته يوم القيامة. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قال هذا بعد النداء جعله الله في شفاعتي يوم القيامة. الدعاء بعد الأذان سبب دخولنا الجنة، فعلينا أن لا نكسل، أن لا نغفل عن دعاء بعد الأذان. هذه الكلمات خفيفة على لساننا، ولكن كم يكون فيها أجر. المؤمن حريص الحسنات، علينا أن نحفظ هذه الكلمات باكرا مستعجلا لكي نكون من الماجورين. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: الدعاء بين الأذان والإقامة لا يرد. رواه أبو داود والترمذي والنسائي. زاد الترمذي في روايته: قالوا: فماذا نقول يا رسول الله؟ قال: سلوا الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. سبحان الله، هذا الدعاء قيم جدا. اسمعوا مرة أخرى: سلوا الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. نسأل الله تعالى أن يرزقنا العفو والعافية في الدنيا والآخرة. أحبتي في الله، علينا أن ندعو الله تعالى أن يوفقنا توفيقا حسنا أن نعمل بالأعمال الصالحة لكي ندخل الجنة. نعم، لا نعمل بأي عمل لدخول الجنة، النية يكون فيها إخلاص، إرضاء الله ورسوله عز وجل وصلى الله تعالى عليه وآله وسلم. وهناك أيضا ثواب الدعاء عند إقامة الصلاة. عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: ساعتان لا يرد على داع دعوته حين تقام الصلاة وفي الصف في سبيل الله عز وجل. رواه أبو داود. ينبغي لنا أن لا نكسل ولا نغفل عن هذه اللحظات. ندعو من الله تعالى في هذه اللحظات وفي هذه الساعات. ثوب يعني تثويب النداء بالصلاة، يعني الصلاة، أو الله أكبر الله أكبر، أو سبحان الله، يعني كأنك تنادي المسلمين لكي يأتون المسجد ويصلون بالجماعة. أحبتي في الله، جوائز المدينة رتبها فضيلة العلامة أبو بلال محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى. وماذا يقول؟ وحتى هناك يكون دعاء العطار للعاملين بجوائز المدينة: اللهم امنح الاستقامة لكل من يعمل بجوائز المدينة ابتغاء لوجهك الكريم وطلبا لرضاك العظيم، ويملأ كتيب جوائز المدينة كل يوم ويقدمه إلى مسؤوله كل شهر، واجعله من عبادك المقبولين. فضيلة العلامة محمد إلياس العطار القادري حفظه الله من الصالحين، وهو يدعو لنا أن نكون من الصالحين، من المتقين، من التوابين، من المتطهرين. وهو يرتب في هذا الكتيب
السؤال الأول ما هي؟ هل نويت نوايا صالحة قبل أن تبدأ في عملك ورغبت اثنين على الأقل ممن معك في ذلك؟ اليوم لو عملنا به فنرسم هكذا، لو لم نعمل به نرسم 0. السؤال الرابع الذي يتعلق بموضوعنا يعني عن الأذان: هل أجبت المؤذن أثناء الأذان وأوقفت عملك لسماعه؟ وأما المشغول بالأكل والشرب قبل بدء الأذان فلا تطلب منه الإجابة. هذه مسألة شرعية وهو علمنا. الحمد لله على إحسانه. أحبتي في الله وأعزائي المشاهدين، نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. آمين بجاه النبي الأمين صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا.